لوكاس ذا سبايدر. أنا لوكاس العنكبوت أحب التسلية، أبكى عالم العجائب حياتي اليومية، أغامر مع رفاقي في عالم الخيال. انضمامكم إلينا كم يسرني. لوكاس ذا سبايدر في تأكدوا من ربط أحزمة الأمان واستعدوا للمرح. أو الضحك بصوت منخفض. يتقدم لوكاس على صديقه. لقد انتهى الأمر أخيرا. ليس إن كان الذباب لديه قول آخر، إنه يأخذ الكرة. ويسدد. هدف! ياي! يبدو ممتعاً. أيمكنني اللعب؟ بالطبع أرلو. حسناً، أنا جاهز. لنبدأ إذن. ها ها! أجل! كرة جيدة. الآن حاول ضربها إلى المرمى. حسناً. هذا ليس ما قصدته. أرلو، أنت بخير؟ لقد علقت. لقد علقت. أنت مضحك جدا. ليس لطيفا الضحك على البومة الصغيرة وهي عالقة هنا. ظننت أننا أصدقاء. أنا آسف أرلو. اعتقدنا أنها كانت مسحة وأنك تحاول إضحاكنا. وقد نجحت. والآن علمنا أنك كنت عالقاً. نحن آسفان جداً. أوه، حسناً. إذن لا بأس بالضحك، ولكن يجب الاعتذار. حسناً؟ في الواقع الأمر معقد أكثر من ذلك. هذا رائع. أنا آسف. أنا آسف. مهلاً. مهلاً لحظة. لا أظنه فهم الأمر. حقاً. حسناً أيتها المزلقة، أنت لي الآن. هاي مرحباً. واو. أعتقد أنني سقطت للأسفل. كان ذلك مضحكاً حقاً. لست سعيدة بتصرفك يا صديقي. آسف. شكلك مضحك جدا. آسف. الأمر ليس مضحكا. أمي وأبي قالا إنني أبدو لطيفة. ذلك صوت القمم الخارجية. وهو. هذا غريب. آسف. آسف. الفضاء، إنه جميل جدا. انظر إليه. النجدة علقت داخل التنين. آسف. علي التحدث بجدية مع تلك البومة. آسف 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 آسف. مرحبا آسف. أرلو. أهلا لوكاس. أحاول تحديد من سأضحك عليه تاليا. أتعلم؟ ليس لطيفا أبدا أن تضحك على أحد ثم تعتذر له. هذا تصرف سيء جدا. سيء؟ ولكن أنت قلت إنه لا بأس به. أنا لا أفهم. ضحكنا عليك بالخطأ. لو علمنا أنك لم تكن سعيداً. حسناً، لما ضحكنا عليك أبداً. ما زلت لا أفهم. واو، كان الأمر أصعب مما توقعت. أنا قادمة. أفضل هبوط لهذا اليوم. أو
لم أقصد الضحك عليك. أحياناً يكون هبوطي مضحكاً بعض الشيء. مايزي تضحك على نفسها الآن؟ أنا لا أفهم أبداً. هو أرلو، هل تعلم؟ لا بأس أن ضحكت على نفسك من وقت إلى آخر. حسناً، دعني أرى إن كنت فهمت هذا. ليس لطيفاً أن تضحك على أحد بقصد وتقول آسف إلا إن كان بالخطأ، ولكن يمكنك الضحك على نفسك. أجل، هذا يبدو صحيحاً. أنتم غريبون حقاً. أنا سأعود إلى عشي. أرلو؟ لقد تكرر الأمر. هل أبدو مضحكاً؟ أشعر أنني مضحك. أنت مضحك جداً أرلو. أعتقد أنني فهمت الآن، أنا مضحك حقاً. لا يمكنني التوقف عن الضحك عني. أوه.